قال الرب لموسى قل لشعبك أن يرحل واضرب البحر بالعصا ينفتح لك فيه مدخل. فقام موسى بالليل وضرب البحر بسرعة فانفتح فيه درب طويل وطريقا متسعا. فانشق البحر نصفين وعبروا جملة سوية وصاروا فيه ماشيين على الأرض السفلية. وعمود النار دليل للطريق يدلهم بهم قدام آل إسرائيل وبنوره شاملهم. داسوا على الباج والصخور في وسط قاع البحار والمياه كمثل السور العالي يمين ويسار. دخل فرعون وتجاسر بخيوله في إسرهم ومعه كل جنوده بعبيده قاطرهم. فأتاهم عمود الغمام وحجز بين الصفين فبقي فرعون في ظلام وعبيده مطموسين. قال المصريون نحن نهرب منهم قدام آل إسرائيل الرب يحارب عنهم. قال الرب لموسى اضرب البحر رده فضرب البحر بالعصا رجع الماء إلى أصله. فانقلبت بكرة فرعون وغطسوا في وسط الماء وعبيده ينطمسوا وعمتهم الظلمة. فصار عاصف بعباده في وسط البحر أهاجه وانطبقت أمواجه ورجع الماء على باجه. غطس فرعون وغاص وعساكر الكل معه وصاروا الجميع كالرصاص ورسخوا في قاع المياه. أشرقت الشمس تلك ساعة حين غرق زكى الجبار وإسرائيل صار في شجاعة عد البحر وسار. جازوا البحر بسرور ماشيين على الباج
نجوى الصخور، وطارك مثل النسور، ونزلوا على أعلى الطور. حينئذ سبح موسى وجماعة إسرائيل ومعه كل الرؤساء بالتسبيح والتهليل. وكان موسى والشعب يقولون بفم واحد: تعالوا نسبح للرب، لأنه بالمجد تمجد. الخيل وركاب الخيل طرحهم في البحر الأحمر، وخلص إسرائيل من الذلة والعار. هذا هو إلهي، أمجد اسمه دائم. هذا هو إله آبائي، صانع كل عظائم. حطم القتال بجبروته، يا الرب اسمه مكرم. فرعون وقوتي أفرفروا إفيوم. خيار فرسان الثلاثية في وسط البحر غطسات، وعساكر الحربية في قاع المياه رسخات، وغطتهم المياه وغطسوا في الأعماق كمثل حجر ورماه، والبحر عليهم ضاق. يمينك يا ربي تمجدت بقواها، يمينك يا إلهي أهلكت كل أعداها. يا ربي بكثرة مجدك سحقت العدو الآثيم، وأرسلت روح غضبك فأكلهم مثل الهشيم. من قبل روح غضبك وقف الماء كسور ملموم، وتخن الموج وحباك كان سميتي مفيوم. قال العدو أسرع وأدرك، وأقسم كل الغنائم، وأشبع نفسي وسيفي، ويدي تملك دائم. أرسلت روحك غطسوا في بحر ليس له قرار، في أسفل قاعه رسخوا كالرصاص في مياه غزار. من يشبهك في الآلهة يا رب
ربي من مثلك ممجد في قديسيك يتعجبون منك بسطت يدك والأرض ابتلعتهم وبالعدل هديت شعبك إلى موضع راحتهم الأمم سمعوا وغضبوا وأخذهم طلق عظيم وأهل فلسطين هربوا وشمالهم حزن جسيم فانصرعت رؤساء أدوم وقلق مؤاب واحتار وفزعت كل التخوم لما سمعوا الأخبار انحلت سكان كنعان والرعدة أخذتهم ولحقهم خوف وأحزان وبطلت حركاتهم بقوة ذراعي صاروا كالأحجار حتى جاز شعبك المختار أدخلهم جبل ميراسات واغرسهم في ذلك الدار في مسكنك وما حلت الذي أعددته للأطهار الملك لك وحدك والعظمة والسلطان دخل فرعون ضدك بالعسكر والفرسان لأنهم دخلوا في البحر ومشوا الكل في وسطه بمراكب وعساكر نمنبت شاسحسو الرب جاء بالماء وجاء على الخيول وكل القوم وإسرائيل مشى على اليابس خين سميتي في يوم أخذت مريم أخت هارون الدفة بأيديها والنسوة معها يغنون بطبولهم حواليها فبدأت مريم النبية تغني قدام وتقول والنسوة معها سوية يدقون صنوج وطبول يغنون بغناء يطرب ويقولون بفم واحد تعالوا نسبح للرب لأنه بالمجد تمجد الخيل وركاب
خيل طرحهم في البحر الأحمر. يا فرحة إسرائيل بخلاصه من الكفار. بالقطع انقطع ماء البحر والأعماق صارت مسلك. وموسى فيها خطر والعدو سقط في مهلك. أرض غير منظورة أشرقت الشمس عليها. وطريق مستورة أو مشيه يود. الماء المحول وقف قدام موسى وهارون. بعجب لا يوصف أوهم برازق صوت. فرعون ومراكبه غطسوا أسفل في البجف العومي. وبني إسرائيل عدوا نبج يرئب بيوم. وكان موسى يسبح قدام وطلعوا من الميناء إلى حين وصلوا تمام بشافي إن سيناء.